اللهم يا قادر يا كريم، اللهم لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك، أنت العلي العظيم. يا قادر يا قادر يا قادر، تخسف الأرض بالدعامة زي ما خسفت بفرعون وبهامان. اللهم يا قادر يا مقتدر يا حي يا قيوم، يا الله أمددهم بألف من الملائكة مردفين، زي ما مديت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في أحد. يا الله أنصر الجيش السوداني، يا قادر يا مقتدر يا حي يا قيوم، الذي لا ينوم لا تأخذك سنة ولا نوم. يا قادر يا الله يا الله الله يا الله، ثبت أولادنا وأنصرهم واحفظهم وغطيهم بجناح جبريل لا ينكسر اليمين. يا الله زي ما قالوا أمهاتنا وحبباتنا، يا قادر يا مقتدر يا حي يا قيوم الذي لا ينوم. يا الله انصر البلد وانصر الجيش وعز السودان. يا الله عز السودان وعز السودانيين. يا الله ردنا لبيوتنا سالمين وغانمين، وانصر اولادنا ورجعهم سالمين وغانمين، وانصر الجيش والشباب. يا الله رجعوا لاهلهم اللي ماتوا منتصرين وسالمين وغانمين. يا الله نصر غريب وفتح مبين. يا الله يا قادر بقدرتك يا حي يا قيوم، بقدرتك يا الله بقدرتك يا الله، احفظ الشباب احفظهم كلهم. يا الله بيدك الخير وانت على كل شيء قدير، لا تاخذك سنه ولا نوم، عالم الغيب والشهاده. يا الله احفظ اولادنا، يا الله احفظ اولادنا، يا الله ثبتهم يا قادر. اللهم امين. لا اله الا انت، ولا حول ولا قوه الا بك، انت يا عالم الغيب والشهاده. اللهم امين يا الله. ان شاء الله السودان منتصرين، ان شاء الله منتصرين، ان شاء الله بشبابه ويا اولاده، ان شاء الله ان شاء الله. يستر عوراتنا يا الله ومن روعاتنا يا الله، استر عوراتنا ومن روعاتنا يا الله، بقدرتك يا حي قيوم الذي لا ينوم. اللهم امين. اللهم امين. اللهم انت القادر، لا حول ولا قوه الا بك. اللهم امين. تسلم يا ولدي، تسلم. الله يغطيكم بجناح جبريل.